واليوم لعبة القامة ونادي الشرطة حصير ملعب الشعب. هسه تجينا المنشآت. والرحلة مجاني على حساب نادي القامة من فلوجة إلى بغداد. واخيرا جتنا المنشأة بعد معاناة ساعتين واقفين بالشارع. هاي هوب هاي هوب. وكان نصل ملعب الشعب، هذا الملعب اول ما اطب. جماهير نادي الشرطة وهاي جماهير نادي القامة. وهاي قصينا التذكرة سعرها 3000 دينار. ضل ايش قد تتوقع النتيجة؟ النتيجة إن شاء الله 3-1 للشرطة. ايش قد تتوقع النتيجة؟ هسه دخلنا البوابات مال ملعب الشعب، هذا ملعب الشعب من الخارج. وهسه طبينا ارضية الملعب. الله حياه مقتدى، كان صحة. تاج راسي. ما حتقصر اليوم مو؟ إن شاء الله قوة الله. لك رايات نادي القمر. انتهى الشوط الاول بتقدم نادي الشرطة 1-0. واكيد احنا هم ناخذ لنا الساحة، مو بس اللاعب ياخذون صدق كذا. نادي القامة قدم الشوط الثاني مستوى كلش حلو، بس ما حلف الحظ انه يهدف. انتهت المباراة 1-0، بس طلعت الجماهير القامة ضايجه. وهسه صعدنا المنشآت متجهين للفلوجة. كان نصل الفلوجه صدق كذب وعلي الاجواء ما شاء الله بالليل. عمود تونست؟ أكيد تونس. وهسه نختم الفيديو ونقول الف مبروك النادي الشرطة وهذاك النادي القامة، يعوضوها ان شاء الله قادم افضل. حياتي لكم.